बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि फातिरिस समावाति वल अर्दि जाइलिल मलाइकति रुसुलन उली अजनिहतिन मस्ना व सुलासा व रुबा' यज़ीदु फिल खल्क़ि मा यशा' इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन क़दीर। मा यफ्तहिल्लाहु लिन्नासि मिर रहमतिन फला मुमसिक लहा व मा युमसिक फला मुरसिल लहु मिन बअदिहि व हुवल अज़ीज़ुल हकीम। या अय्युहन नासु उज़्कुरू निअमतल्लाहि अलैकुम हल मिन खालिकिन गैरुल्लाहि यर्ज़ुक़ुकुम मिनस समाइ वल अर्ज़ ला इलाहा इल्ला हुवा फ़अन्ना तुफ़कून। व इन युकज़्ज़िबूक फ़क़द कुज़्ज़िबत रुसुलुम मिन क़ब्लिक व इलल्लाहि तुरजउल उमूर। या अय्युहन नासु इन्न वअदल्लाहि हक़्क़ुन फला तग़ुर्रन्नकुमुल हयातुद दुनिया वला यग़ुर्रन्नकुम बिल्लाहिल गरूर। इन्नश शैतान लकुम अदुव्वुन फत्तख़िज़ूहु अदुव्वा इन्नमा यदउ हिज़्बहु लियकूनू मिन अस्हाबिस सईर। अल्लज़ीना कफ़रू लहुम अज़ाबुन शदीद वल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहाति लहुम मग़फ़िरतुन व अज्रुन कबीर। अफ़मन ज़ुय्यिन लहु सूअु अमलिही फ़रआहु हसना फ़इन्नल्लाह युज़िल्लु मन यशाअ व यहदी मन यशाअ फ़ला तज़हब नफ़्सुक अलैहिम हसरात इन्नल्लाह अलीमुम बिमा यस्नऊन। वल्लाहु अल्लज़ी अर्सल अर्रियाह फ़तुसीरु सहाबन फ़सुक़नाहु इला बलदिन मय्यितिन फ़अह्यैना बिहिल अर्ज़ बअद मौतिहा कज़ालिकन नुशूर। मन कान युरीदुल इज़्ज़त फ़लिल्लाहिल इज़्ज़तु जमीआ इलैहि यस्अदुल कलिमुत तय्यिबु वल अमलुस सालिहु यरफ़उहु वल्लज़ीना यमकुरून सय्यिआति लहुम अज़ाबुन शदीद व मक्रु उलाइका हुवा यबूर। वल्लाहु खलक़कुम मिन तुराबिन सुम्म मिन नुत्फ़तिन सुम्म जअलकुम अज़वाजा वमा तहमिलु मिन उन्सा वला तज़अु इल्ला बिइल्मिहि वमा युअम्मरु मिन मुअम्मरिन वला युनक़सु मिन उम्रिही इल्ला फ़ी किताब इन्न ज़ालिका अलल्लाहि यसीर। वमा यस्तविल बहरानि हाज़ा अज़्बुन फ़ुरातुन साइग़ुन शराबुहु व हाज़ा मिल्हुन उजाज वमिन कुल्लिन तअकुलून लहमन तरिय्यन व तस्तख़रिजून हिल्यतन तल्बसूनहा व तरल फुल्क फ़ीहि मवाख़िर लितब्तग़ू मिन
فضله ولعلكم تشكرون يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز ولا تزر وازرة وزر أخرى وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما يستوي الأحياء ولا الأموات إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور إن أنت إلا نذير إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا وإن من أمة إلا خلا فيها نذير وإن يكذبوك فقد كذب الذين من قبلهم جاءتهم رسلهم بالبينات وبالزبر وبالكتاب المنير ثم أخذت الذين كفروا فكيف كان نكير ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور والذي
أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير إن الله عالم غيب السماوات والأرض إنه عليم بذات الصدور هو الذي جعلكم خلائف في الأرض فمن كفر فعليه كفره ولا يزيد الكافرين كفرهم عند ربهم إلا مقتا ولا يزيد الكافرين كفرهم إلا خسارا قل أرأيتم شركاءكم الذين تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات أم آتيناهم كتابا فهم على بينة منه بل إن يعد الظالمون بعضهم بعضا إلا غرورا إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا استكبارا في الأرض ومكر السيء ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله فهل ينظرون إلا سنة الأولين
فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم وكانوا أشد منهم قوة وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيراً